السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés، نقول les abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد، قناة اللي غادي نتكلموا على رياض محرز، اللي غادي يرد رياض محرز الرواق، غادي يرد عليكم ويرد على زتش، على بالشيخ، على بوحنيكه، على كل من يقول بان رياض محرز ما راش يلعب. نعطوا الاحصائيات حنايا، رياض محرز، نعطوا الاحصائيات تاع رياض محرز. غادي نردوا في بلاصة رياض محرز على ذل اللي حقهم يروحوا يمثلوا، يروحوا تاع يروحوا كل واحد ويكذب حاجة، يكذب تاع تربيه النحل، واحد يكذب تاع تربيه النحل وتهجروه انتوما كنتوا تقلبوا النحل. المهم كيفاش تعسوا الحمير ما يذبحوهمش في رمضان، تروحوا تعسوا الحمير في ما يذبحوهمش في رمضان. حنا قبل ما نبداو، التحية تاعنا المناصر تاع JSK سفيان، هو ساكن في Alger فانيك، وهذا مناصر تاع JSK. تحية تاعنا ليكم نتوما وليك انت خويا ولحبابك كاع. حنا اليوم غادي نتكلموا على رياض محرز، غادي نحطوا رياض محرز في المكانة تاعو، المكانة تاعو الحقيقية. رياض محرز اللي لاعب 42 مقابله، خاطش علاه كي تشوف نتوما بالشيخ يهدر على رياض محرز باللي ما راش يلعب، تشوف نتايا مصطفى بازوزي وتشوف تشوف تشوف انا كنا نسمعوا مصطفى مازوزي، كنا نسمعوا به مازوزي، كنا نسمعوا به chanteur، تصلنا قدامنا يهدر على السياسة، على الدين، على المقايسه، على الحجرة، يهدر على كلش. tellement ما يعرفوش ال football، قال لك دي تاع بارادو يربحوا في l'Afrique، وتاع بارادو عمرهم لا فاتوا الحدود تاع الجزائر. ادم الوناسي صغير جا غيامس راه يلعب في l'Afrique، وتاع بارادو الان خايفين عليهم ما يلعبوش في l'Afrique. خاطش علاه خبيزه خبيزه. انا نبقى مخلوع من يقول لك، نقول لك ايش عملوا هذه القناة، يقول لي الصح الصح بارادو يلعبوا football، بارادو يلعبوا football. دروك داير لي انت بارادو مع فريق بايع البارادو، كي غادي تعطي التقييم تاع اللاعب نتايا، كي تعطوا التقييم تاع اللعابه كي ديروا لهم. حنا اليوم محرز لاعب 42 مقابله، نشوفوا الناس اللي راهم لاعبين خير من محرز. ستيرلينغ ومحرز لاعب 42 مقابله، راه داي deux titres، داي تاع الذرع الخيري وداي هذيك تاع رابطه المحترفين، كاس رابطه المحترفين، راه دايها بالك la coupe هذيك، داي زوج، وراه مكلاسي مع ال premier، malgré ليفربول هارب عليه بنقطة، بصح مكلاسي premier. ستيرلينغ راه لاعب 46 مقابله، محرز لاعب 42 مقابله. شحال فايتو بربعه مقابلات، محرز ما راهش يلعب باش تجيب في راسكم. دافيد سيلفا 45 مقابله، رياض محرز راه لاعب 42 مقابله. نزيدو فانيك نتكلمو، دي بروين 30 مقابله، محرز 42 مقابله. يا بالشيخ marquer له كسيله، بركيها وعاودها له في الحصة. كسيله عاودها له. كومباني 21 مقابله، رياض محرز 42 مقابله، كسيله عاودها له. اغويرو 42، محرز 42. محرز ما راش لاعب كاع les matchs، باش تكونوا على علم، راك فاهمني. في طو تقلعوا ديك العقلية تاع نقولوا باللي محرز ما لعبش. في طو الشعب يتبعنا باللي مشي محرز مشارك في ال championnat، محرز مشارك في ال championnat، محرز هو اللي حط كيسموه، حط مانشستر سيتي ال premier contre واتفورد، حطها ال premier. محرز هو اللي 9 points جابها محرز وحده. صاني راه لاعب 43 مقابله، محرز راه لاعب 42 مقابله. قولها له كسيله، عاودها كسيله، عاود ولي كسيله. والكير راه لاعب 47 مقابله، محرز 42 مقابله. لابورتا راه لاعب 47 مقابله، محرز غير 42 مقابله. محرز راه مشارك، ومحرز راه داي deux titres، ودا في تاع رابطه المحترفين، ابطال رابطه المحترفين، محرز دا titre احسن لاعب في الدورة، احسن لاعب في الدورة. انتقدوا. راهم الانجليز ما داروش صلاح مع اللي غادي يدو meilleur joueur في انجليز. انتقدوهم انتقدوهم. لا لا، ما ابكي ابكي، توغ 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 محرز. بالشيخ انت وجماعتك فما كويسي وكلش. راك تشوف هذو تما اختاريت لك هذو اللي خير من هذو، راهم لاعبين بزاف، والاخرين كان لاعب قل من محرز. راك تشوفه اللي بدا في المقابل، بصح محرز لاعب اكثر. هذه باش نعطوها للشعب الجزائري ما يغلطكمش هذا، خاطر علاه محرز الذنب نتاعو هذو علاه جاو تما. محرز كل شغلهم يشوفوا فيه هذا باش قناة الهداف وهذو الصحافة العار الفجرة راهم يشوفوا فيه جاب العار للجزائر، جاب فضائح الجزائر. تما كل شغل علاه جبت، علاه انت جزائري ديت meilleur joueur في انجليز، علاه ديت championnat في انجليز، علاه روحت سنيت في مانشستر سيتي، جبت لنا العار. يقولوا له جبت لنا العار. علاه جبت meilleur joueur في l'Afrique. تما محرز هذا بالشيخ وجماعة بالشيخ، كي نقول بالشيخ جماعته كاع اللي كيما بالشيخ، وكي نقول الصحافة كاع اللي كيما الصحافة، تما يشوفوا في محرز جاب لهم العار. على بالك بنقول لك الون دولوا تاع الكرتون، الون دولوا تاع الكرتون، بنقول لك كلمة برك انت يا بالشيخ، بنقول لك كلمة انت وجماعتك انت والصحافة. بالشيخ على بالك كنت تمحي اسم تاع محرز، اسم تاع محرز، زعما تمحي الاسم تاع محرز ودير اسمك، على بالك بلي تولي معروف. غير titre دير، غير كيما نقولوا حنا ال carrière تاع محرز، تقلع محرز تخلي ال carrière، تخلي الارقام كاع تاع محرز، شا لعب شتا دار، تقلع اسم تاع محرز ودير اسم باش علي عليلو بالشيخ شيخو. لازم دير هذا ال titre، كون ما ديرش ال titre تو يفهموك، تو يعرفوا يقراوها جوابنا والهنديين و les Indiens، les Africains هذوك فين كي يساهموا في يفهموها. دير عليه عليلو بالشيخ شيخو تو يفهموك، تولي على بالك معروف، وتولي يعرفوك في الجابون، يعرفوك في الامريكان، في انجليز، في فرنسا، في اسبانيا. الذنب تاعهم انت تعاير في ماندي. ماندي علاه تعاير فيه؟ ماندي كلي شغل راح يلعب في اسبانيا، علاه سنيا في اسبانيا؟ كون لا كون جا تحت بالشيخ، وبالشيخ هكا يقيس عليه الماء هكا ويعطيه البركة ويقول له روح راك رابح. قال لكم ما تهضروش علينا. محرز قال لك ما نعرفكش انت، تمعني تقول لهم محرز غوارديولا ما عرفش يجيب اللعابه، وانت يا تعرف، انت كون جبت المولوديه، انت كنت في المولوديه. ما تكذبش على الشعب تقول لهم انا خاطيني، انت راك من 90 وانت في المولوديه. ترد الخطرة ولينا نفضحوا فيك، نفضحوا فيك، قلعوك هذه ضربك وهم قالعينك. انت كي جيت انت وقاسي سعيد جيتو مؤامرة ضد يا الشعب تاع المولوديه، راني نهضر مع الشعب تاع المولوديه. بالشيخ جا مؤامرة مع قاسي سعيد، خاطر علاه المولوديه كانت رايحة تدي كاس تاع الكاف، جاو حطموها، حطموا المولوديه في ما تديش titre. وانا قلت لكم العام اللي فات في اكتوبر في الباهيه، قلت لكم مادام كاين بالشيخ واحد يسموه بالشيخ ويهدر على المولوديه، وواحد يسموه بوحنيكه ويهدر على المولوديه، والله يا المولوديه ما تجيب titre، تيموتوا تيموتوا ولا تيديروا لهم السكوت على فامهم باش ندخلكم مليح في لسانكم. تهدر على اللعابه المحترفين، الذنب تاعهم زادوا في فرنسا، زادوا في الخارج، تكرههم. على تكرههم؟ ما ناش فاهمين، ما ناش فاهمينكم. راك تشوف كيفاش وصلتوا لروحكم كي نكشفوكم. دروك انا شفتكم تقولوا شفتني الصحافة، شفتني نهار الخميس من يهضروا لا ما لعبش، لا من يا ودي ما لعبش. بصح انا قعدت نشوف، دخلت الارقام تاعو، ارقام تاع اللاعبين تاع مانشستر سيتي، شحال لاعبين شحال مادين. محرز ماد ونسيتك، محرز ماد 10 وماركي 10، تما محسوبة له 11 11، محسوبة له 22 but، مد 11 وماركا 11، محسوبة له 42 but، 22 but من 61، من 61 محرز لاعب 42 مقابلة. راك تشوف من 61 مقابلة، 62 مقابلة لحد الآن كيما راني نهدر كيما لايس. مانشستر سيتي راهي لاعبة 62 مقابلة، محرز لاعب 42، راه قاعد لاعب 42. راك تشوف كيفاش وين وصلتوا روحكم. نتوما تجي عليكم تربيه النحل، تربيه تعسوا الحمير في طومي تذبحوهم في رمضان. خاطش علاه وزير الاقتصاد قال لهم اللحم غادي نولوا نبيعوه ب60,000. اما لا، حزوا روحكم، عسوا الحمير، والله يعسوا الحمير، خما يوكلونا الحمير هذو يحسبوا اللحم ب60,000. حرزوا روحكم، انا نقول لكم هذه هي، وربي يحفظكم. وهذاك بهلول، يا عمار بهلول، انت في وجهك قاعد تشوف la taille تاعك ووجهك، والله ما جاي عليك تاع مسؤول تاع كرة قدم. انت جاي عليك مسؤول تاع التنمية الريفية ولا مشتاله تاع النحل ولا تاع النخل ولا تاع التمر ولا انا جاي عليك كيما هكا.